اليوم عقده ومؤتمر منو؟ ايه ابو اليمه ويا راعي الشيمه. احكي اليوم عقده ومؤتمر. الله قعدة والخوة ترسى الميدان، قعدة صوتك. الله الله يستر باكر ومن ضيمه، اليوم عقد ومؤتمر. الله الله يستر باكر. الله ليلة ليلة موسمها وليلة رجال، حسين نادى وقال له ابو فضل تعال، خل نسولف على باكر والقتال، خل نصيح بصوت من هالسحلات، وخل نصيح بصوت من هالسحل بويا، وخل ندق نار نخلص الكفار، خل ندق صوتك. الله نقلب الطف ونخيم غيمة، اليوم عقد ومؤتمر، اليوم عقد ومؤتمر بالخيمة، ابو اليمة ويا اليوم عقد ومؤتمر. ها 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 ها. ابو فاضل باكر تلاويهم، بسيفك نجوم الظهر راويهم. ابو فاضل باكر تلاويهم، بسيفك نجوم الظهر راويهم، وصولة حيدر وكربيهم، يخلي نحر العلقم ويغص بيهم، يخلي نحر العلقم ويغص بيهم، خلهم يحيرون جفك يبوسون، خلهم يحيرون جفك. الله اليوم عقد ومؤتمر بالخيمة، اليوم الله قعدة والخوان درسة والميدان. الله يستر باكر ومن ضيمه، اليوم عقد ومؤتمر. الله باكر بحيل الله ننزل حسوه، باكر بحيل الله ننزل حسوه، نخنق الدنيا ونسد بها الهوى، يكون باكر ما يصح لي هدوه، يكون من الطب يشح حتى الضوء، يكون من الطب يشح حتى الضوء، باكر من نفوت اكون كلها تموت، باكر من نفوت اكون كل. الله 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 يستر باكر ومن الله. اليوم عقد ومؤتمر، اليوم يوم عقد ومؤتمر. منو؟ اي ابو اليمه وين قعدة وقعدة والخوان درسة والميدان قعدة. شو الخوان شو الخوان؟ الله يستر باكر ومن ضيمه، اليوم عقد ومؤتمر. الله الله يستر باكر. هنا الحسين شو يقول له؟ الله باكر بباب الخيم راح انتظر، باكر بباب الخيم راح انتظر، راح اوقف يم زينب والخدر، باكر بباب الخيم راح انتظر، راح اوقف يم زينب والخدر، خويا ما وصيك بجيوش الشمر، خويا ما وصيك بجيوش الشمر، ما اريد ان واحد يظل العصر، ما اريد ان واحد يظل العصر، ترجع لنا ردود جايب لنا الجود، ترجع لنا ردود جايب. الله اليوم عقد ومؤتمر بالخير. الله. ابو اليمه وي اليوم. الموزع الشبكي حيدر هاجر وهشام ابو يوسف. قعدوا عم قعدوا قعدوا قعدوا. الله يستر الله يستر، ايه الله يستر باكر. الله اليوم عم باكر بباب الخيام راح انتظر، راح اوقف يم زينب والخدود. القصيدة لخادمكم غاسل. باكر بباب الخيام راح انتظر، راح اوقف يم زينب والخدود. خويا ما اوصيك بجيوش الشمال، خويا ما ابو فاضل ما اريد الواحد يظل العصور، ما اريد الواحد الله ترجع لنا ردود جايب لنا الجود، ترجع لنا ردود جايب الله. والله يستر باكر اليوم، اليوم عقد مؤتمر بالخير، اليوم عقد مؤتمر. منو اليوم؟ قعدوا قعدوا الخوان درسوا الميدان. الله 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 يستر باكر ومن وين اليوم عقد مؤتمر. الله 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 بواهس العباس خادم صاحنا، بواهس العباس خادم صاحنا، باكر عبر عدنا والمادنة. بواهس العباس خادم صاحنا، باكر عبر عدنا والمادنة. يوقف قبال على روح جنا، يوقف قبال على روح جنا، باكر اطبق ميمن عد ميسرة، باكر اطبق ميمن. والله عد عيناك الا حير عداك، والله عد عيناك الا حير. الله اليوم عقد مؤتمر بالخيمة ابو اليمة ويرى اليوم. قعدوا قعدوا درسوا دخيلهم شلون قاعدة خدمتك. الله يستر باكر الله بواهس العباس خادم صاحنا، باكر عبر عندنا والمادنة. اليوقف قبال على روح جنا، باكر اطبق ميسر على الميمنة، باكر اطبق ميسر على الميمنة. الله الله والله عد عيناك الا حير عداك، والله عد عيناك الا حير. الله الله يستر باكر من ضيمه. الموزع الشبكي حيدر هاجر وهشام ابو يوسف.